دخول منطقة الجزاء، المراوغة وركلة جزاء، نعم. خبز يا ودي يا ودي. لعيب وكاع. ربي سهل عليك، ها. ربي سهل عليك او نخدم عليك، ربي سهل عليك. انت خبزي، انت خبزي بابا بوي، انت خبزي. احشم على روحك او. دبزاك حلو، الله يجيب الخير. يداقوا الناس بالسيف. يرجع شوية للذكريات القديمة. أحرزتونا. بصح البالو فيه المشاكل، البالو اذا كان غير نلعبوا نتقابضوا ما يقل القوة الصاد. خلوا الخلافات ديالنا à part ونهضروا كلمة حق. اللي يروح بيت على روحه، واش من معنى؟ ما عنده حتى معنى. Dans toutes les équipes du monde كاين les désignés اللي تيري ال penalty، les désignés c'est سليماني et محرز. ما كانش محرز، automatiquement سليماني يتيري. انا عندي جنون العظمة، انا افضل انسان في العالم، تفهمها هذه؟ ها تجيك bizarre ايه انا بابا بو. دوك نطغى، دوك نولي عليك فرعون، انت دوك نولي فرعون كما شي شوية نقول لكم واحد الصوالح اللي ما شغل، فهمتني؟ هذا ما تمركوهاش، هذا مركتوها بزاف كاع، راكم مركتوها بالاثقال، راكم مركتوها. يحبوا يخرجوا des polémiques sur ça، واش صرا واش ما صراش، parce que كيما راكم على بالكم c'est اسلام سليماني زايد في الجزائر. اب عن جد احنا ما جابتناش كما يقول لك الباخرة. Normalement كان جات الحق، كان جا حق سليماني، normalement tu respectes سليماني. سليماني خرج من، انا كنت نلعب في عين بنيان، الا ما على بالهمش الناس. على بالي، على بالي. انا كنت نلعب في عين بنيان، في وفاق عين بنيان. Je sais، je sais، على بالي، على بالي. واني نلعب في البرازيل. بس على بالي، ما تقوليش على بالي. انا 35 سنه، ما رحتش لقطر ولا رحت وين رحت نلعب في البرازيل. يدي يا هنا يدي، علاش هكا اخويا؟ برحمة بوك عليه. اسمع خونا، ما تقعدش تكبر، الله يرحم الوالدين، غير ما كان لا تكبر كاع، رانا في البلاصيطه الارضية وغير ما تخلعش. Donc parce que اسلام زايد في الجزائر، هذا ما كان. هذا ما كان. هذا ما كان. بصح حنا منين ما قلنا لكش الله ينعت طيط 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 طيط، قاعد تشوف فينا ونوض شونطيك ابو الحاج وكسيري لي عليا. تفضلوا يا ولدي. How's your day, coach? First of all, I'd like to ask about player Ismail Ben Nasser. Will she be Godwin man. Will she be Godwin man. She be مش نقرا، يساعدك. Africa Cup Fuck you man. خصوصا ان كي هناك تقارير اكدت. ردك بالانجليزية ولا بالعربية؟ لازم يحفظ العربية والعربية. حقرونا حقرونا. كلمني اليوم، قول لي حقرونا ايش هذه؟ قول لي. حقرونا حقرونا. كلام عربي هنا، قول لي شو صاير اليوم؟ المباراة هذه كيف اليوم؟ يو حقرونا صديقي. حسبتني بالك شاني نسيتها الحكاية، والله اني مانيش ناسيها.